السلام عليكم. توجور ريباراسيون شوديار. هذا سيت شوديار سيم براباوان كوبياف. هذه داروها له واحد الانستالاسيون، الله يستر يا خويا، الله يستر. عمري ما شفت انستالاسيون كيما هادية. غم داروا له مبل اونكاستري، تعرف ما كاش ميم با وين تفتحها. ما تقدرش ميم با دير لها رومبليساج والفيدونج. هذيك عندنا المشكل تاع الاو 02. شو ديك الانستالاسيون مغمومه ما كاش وين تخدمها، ما كاش. ما تقدرش تبقى تفتحها. شو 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 مصيبة كبيرة. دايرة شغل دياغونال، ما تقدرش يبقى. لازم تعوج روحك، لازم دور شغل تولي غير تكملها تولي اون. كل شيء يتعود. شوف ما تقدرش تبقى دوموندي. شوف هوني نقول لك كارثة كارثة. شوف الكابو تاعها ماشي منحي، او نص فوقها ما يخرج الكابو تاعها. هذه مشكلة. شل الكابو تاعها ما يخرج. هذه لي زانستالاسيون الناس يفيتيهم. ما تحوسوش على الاستيتيك وما تحصلوا. وفيديو تاخر ان شاء الله، والسلام عليكم.